السلام عليكم. اليوم في مطبخ ام وليد راح ندير لكم البيتزا السريعة اللي هي البيتزا السائلة. يعني هذه البيتزا هذه مليحة لانه ما فيهاش عجينه تعجنيها ولا تخليها تخمر. واش راح نحتاج في هذه الوصفة؟ انا درت ضعف المقادير. راح نحتاجو زوج مغارف صغار تاع السكر، راح نحتاج زوج مغارف صغار تاع خميره الخبز، وحده خميره الحلوة، زوج حبيبات تاع البيض، نص كاس تاع الزيت. هذا الكاس اللي استعملته انا هو الكاس تاع 240 مليلتر، ولا تقدري تستعملي اي كاس عندك في الدار تاع الماء، ماشي تاع الكازوز يعني تاع ال jus هذوك الطوال هذوك، لا اللي يكونوا يعني القيس تاعهم عادي. راح نحتاج زوج كيسان ونص تاع الحليب، كما تقدري تعوضيهم زوج كيسان ونص تاع الماء مع 3 مغارف كبار تاع غبرة تاع الحليب، الملح، و 3 كيسان تاع الفرينة. نبدا مباشرة بطريقة التحضير. اذا ندير الحليب تاعنا، بسم الله، نديرلو البيض اللي هما زوج حبيبات تاع البيض، نديرلهم الزيت. الحليب يكون دافي، هذه نسيت ما قلتها لكمش، الحليب يكون دافي. ندير نخلط، ندير لهم زوج مغارف صغار تاع خميره الخبز ووحده خميره الحلوة، نخليها مع الفرينة بلا ما ننساو الملح. نديرو الملح اذا، وندير 3 كيسان تاع الفرينة. ما قلت لكم وصفه يعني كيما الكيك، شو راكي ديري موسكوتشو لكن هي بيتزا. الكاس الاول، الكاس الثاني، والكاس الثالث. ندير معها وحده خميره الحلوة ونخلط الخليط مع بعض. كما رانا نشوفوا يعني تجهزي الحشو تاعك هو الاول، الصوص طوماط واش ديري فيها، من بعد واش ديري الخليط تاعك، وانتي راهي واجدة البيتزا تاعنا. اذا الخليط هكذا يجي كما رانا نشوفوا فيه، يجي كيما المسكوتشو. نخلط مليح باش هذيك الفرينة تذوب، يولي الخليط يعني lisse. ها هو الخليط تاعنا. نمروا للطريقة الموالية. هنا عندي انا ال thon تاع الزيت اللي صفيته من الزيت. كما تقدري تستعملي الدجاج تكوني مطيباتو، تقدري تستعملي viande hachée ثاني تكوني دبلتيه بالبصل والملح والفلفل الاسود. هنا عندي la sauce tomate كان سبق وجهزتها معكم من قبل، يعني سهلة، فيها الثوم وندير لها طوماطيش مصبره يتقلاو مليح، من بعد ندير لهم طوماطيش تاع الحب، المعدنوس، الملح وفلفل اسود. هنا عندي جبن الشيدر، جبن الشيدر يعني بشرته، وهنا عندي جبن موتزاريلا. هنا دائما نقول لكم الحشوه حسب الرغبة وحسب الامكانية، هنا ماكش مجبرة باش ديري هادوما. حنا المهم عندنا العجينة la sauce tomate واش ديري على حسب اولادك واش يحبوا. كيما انايا البيتزا الاولى ندير فيها ال thon، لكن الثانية ما نديرش فيها ال thon، ندير فيها الفرماج فقط، لانه للاسف الاطفال ما ياكلوا لا thon ولا viande hachée ولا اي شيء اخر. المهم نبداو بالطريقة. انا حكمت السنيوه، يعني هاد النوع تاع السنيوات ملاح بزاف الطياب، انا نحبهم في الدار، لكن تقدري تستعملي اي سنيوه. انا استعملت سنيوه طويلة يعني كبيرة يعني ترفد. واش ندير؟ ندير فيها جزء من العجين. احنا ماذا بينا البيتزا تاعنا ما تجيناش خشينه بزاف، تجي رقيقه يعني. نمشي ونشوف كما انا نشوفوا، يعني العجينة تجي رخوه، ما تجيش شاده روحها، ما تجيش جامدة. اذا نمشي راح نزيد شوية. اذا نمشي مليح هاد العجينة تاعي. من بعد ما مشيت العجينة تاعي، ماذا بينا ما نخشنوهاش بزاف، ندير la sauce tomate. طريقه تاع la sauce tomate كيفاش نديرها؟ يعني بالملعقه فقط، ما نقدرش تمشيها لانه العجين تاعنا جاري. اذا بهذه الطريقة فقط نرشوا la sauce tomate تاعنا. لهذا احنا نسموها البيتزا السريعة، يعني في نص ساعة تقدري توجديها طيبيها وتناوليها، يعني بدون تخمير ولا دلك ولا اي شيء، يعني كبديل. يعني الحقيقة تجي بنينه. وعلاش هنا ما نقدروش نمشوها، يعني حاجة قليله فقط كما رانا نشوفوا، غير من الفوق فقط باش ما نخسروش العجينة تاعنا وتبقى la sauce يعني على الوجه، ما تهبطلناش لتحت. هنا راني درت la sauce. الان نزيد le thon تاعنا. ال thon من الاحسن باليد باش نمشوه مليح. من بعد نحط دوائر الموتزاريلا تاعنا. هاد الموتزاريلا هذه تحب انها تدخل للفرن، يعني في الاول ماشي في الاخر. وهاد البيتزا مع انها سريعة نديرو كلش في الاول، يعني ما نخلوش للاخر. نحطو الدوائر، درنا نستفوهم كامل على الوجه تاع البيتزا تاعنا بهذه الطريقة. من بعد ندير الجبن المبشور تاعنا. انا استعملت الشيدر هكذا باش ولا تقدروا تستعملوا spécial pizza، راه كاين يتباعوا في المحلات. الموتزاريلا الان راه متواجد يعني في الاسواق الجزائرية تاعنا، راه رخيص يعني ماهوش غالي كيما كان، راه يتباع كيما دوك نوريه لكم باش تعرفوه. يجي بهذه الطريقة يعني كيما تاع الكاشير وال pâté. كيما قلت لكم الثمن تاعو يعني ماهوش غالي بزاف. بهذه الطريقة وندخلها للفرن على 180 درجه. كي تشوفيها طابت من التحت نشعلها من الفوق تاخذ لون ذهبي ونخرجها، ونلتقي فيما بعد باش تشوفوا البيتزا تاعنا حاضره معنا ان شاء الله. اذا ها هي البيتزا تاعي بعد ما طيبتها وخرجتها من الكوشة كما رانا نشوفوا. هنا نصيحة فقط، الا عملتوها في اي من واحد اخر من الاحسن انكم تدهنوا السنيوه تاعكم بالزيت، même هذا ال papier دهنوه بالزيت باش ما تلصقلكمش. نقسم لكم منها يعني باش نشوفوا كيفاش جاتنا هذه البيتزا هذه. بسم الله. اذا ها هي البيتزا تاعنا، تجي ما شاء الله، تجي روعه وتجي خفيفة كما رانا نشوفوا. ها هي، وتجي طرية كما راكم تشوفوا فيها. ها هي كيفاش تجي العجينة، تجي طرية بزاف وتجي بنينه. نتمنى انكم تجربوها وتنال اعجابكم، راهي مازالت سخونة. ولا عجبتكم الوصفة تاع اليوم ما عليكم غير ديروا j'aime la vidéo وتشاركوا في القناة حتى يصلكم الجديد. والى الملتقى ان شاء الله مع وصفه جديدة، والى اللقاء.